في الفنون الليتورجية الأخرى عندنا مثلا الفن الموسيقي الليتورجي، اللحن. مش بتكلم على نصوص الألحان، بتكلم على النغم. النغم عندنا في الكنيسة ده نغم لاهوتي، بيخدم قضية لاهوتية صرفة. يعني إيه؟ يعني ممكن تلاقي المرتل أو المعلمين ماسكين المايك وعمالين يقولوا مش فاهمين حاجة، لكن تلاقي نفسك في حالة خشوع وانسكاب، مهيأ تتلقى النعمة اللي موجودة في الكنيسة. وهو ده جمال الفنون الليتورجية، ما هياش للاستمتاع العقلي اللي بيخلي عيالنا اللي ما عندهمش عمق بيسيبوا كنيستنا ويروحوا عند الانجيليين. هو بيخش هناك يلاقي بنوتة صوتها جميل وعمالة تعزف على البيانو، بيتسحر. تبقى طالع يوم سبت النور وانت مروح وسهران طول الليل ومروح تفطر، تلاقي نفسك وانت ماشي في الشارع تقول اجيوسا ساناتوس ناينان، تبقى خارج من كياك ماشي في الشارع تقول مارياتي بارس. عمل الديمومة. هو ده السحر بتاع الجمال اللي ترجي في الكنيسة. مش هي حاجات يا عم تصلي عربي عشان نفهم، يا سيدي سيبك من عربي ومن القبطي، خليك في الجمال، خليك في الحلاوة ودوق الجمال. انما نقعد نقول قبطي وعربي، صدقوني لما بيبقى عربي انا شخصيا ببقى حاضر القداس وبالكلام بيبقى بالعربي وببقى مش فاهم.